عسلامة البنات، مرحبا بكم في كوجينتي. اليوم باش نعملوا أكلة الناس الكل تعرفها في تونس اللي هي الملوخية. نوليو نقولوا على اللوازم. دونك عندنا ملوخية، خديت 120 غرام ما يقارب 6 مغارف باهيين، وعندنا اللحم أكثر شوية من 500 غرام، لحم بقري هبرة، وعندنا الفاحات، راس ثوم كبير بالقدا هذاك، 5 وريقات رند، مغرفة كبيرة نعناع شايح رحيته، عندنا مغرفة باهية كبيرة طماطم معجونة، عندنا مغرفة صغيرة باهية زادة مقببة هريسة، عندنا مغرفة فاحات راس حانوت تابلو كروية هذيك، عندنا مغرفة صغيرة كركم، شطر مغرفة ملح، راهو الملوخية ردوا بالكم راهي مالحة ما تحبش الملح، شطر مغرفة يزي ومن بعد شوفوا في الاخر. عندنا مغرفة فلفل اكحل، مغرفة هذه هروس مرحي معناها فلفل شايح مرحي، عندنا كاس زيت نباتي هذاك باش نقليو فيه الملوخية من الاول، ما نقليوهاش في زيت الزيتونة راهي الملوخية تمرار، وعندنا فنجان زيت زيتونة هذاك في الاخر كي تغلي نزيدوه. بيان سور هذيك ملوخيتنا كما قلت لكم هذيك تجي 120 غرام نتاع عائله 4 من الناس 5 من الناس، تجي 120 غرام هكاك ملوخيه، وكيف تحبوا تكيلوا بالمغارف 6 مغارف باهيين. نتعداو توا للتحضير. نحطوا على البارد الزيت النباتي هذاك، نحطوا الملوخيه نخلطوهم على البارد، لازم تتخلط بالقدا. وانا ديجا حطيت طنجره فيها هكاكا 3 ايترات ماء تغلي على الغاز، الكاس هذاك نتاع الزيت راهو اللي عندي هذاك اللي كيلت بيه يرفع يمكن 20 سنتيلتر هكاكا زيت نباتي. شوفوا الكونسيستانس كيفاش. هكاكا الكونسيستانس. تو تحلت الملوخيه في الزيت، تو نحطها على الغاز نقليها شويه، نزيدها الماء اللي ديجا يغلي، حطيت على الغاز نقليوها كي تبدا هي تكشكش، ما نخليوهاش للي تتحرق، راهو كي تبدا تكشكش على الغاز الماء هكا بجنبها هذيك تتخي اكثر من 3 ايترات ماء، يلزم ماء يغلي. بدات الريحه نتاع الملوخيه تخرج، ما نغفلوش عليها، خليوهاش تشد، ديما نحركو. بدات تكشكش تشوفوا فيها قلب هكاك 5 دقائق وانا نقلي فيها على نار مش على نار هاديه شويه متوسطه، تحطوهاش على نار قويه تتحرق ويتحرق الزيت من الاول، وهذاك مش صحي جمله. دونك هي بدات تكشكش توا هكا، وانا نبدا نحط الماء. ماء يغلي كما قلت لكم.
تحرك هكاك يجيو 3 إطرات ماء راهو. شوفوها كيفاش مازلت ما كملتوش الماء، يمكن انا حطيت شطره. شوفوا الكونسيستانس نتاعها هكا تبدا من الاول، والريحه خرجت على ما بانها ريحه ملوخيه تونسيه بيان سور. كملوا نسقيو 3 إطرات نتاعنا الكل، كملناهم 3 إطرات نتاعنا الكل. خليوها تغلي في عقلها. من الاول راهو نار متوسطه مش نار هاديه، ساعه ونص الاولانيين نار متوسطه، خليها تغلي ساعه ونص هكاكا. ونمشيو توا نحضروا اللحم نفوحوه، مادام نخليوها كساعه ونص هذوكم يرتاح اللحم في الفاحه نتاعو والكل. لكم باش نفوحوا اللحم رحيت الثوم هاكا هرست، وانا هرسته بشويه تابل وكرويه في المهراس كما تشوفوا. وتوا باش نبداو نفوحوا اللحم. نبداو نحطوا شطير مغرفه ملح، فلفل اكحل مغرفه، كركم كيف كيف مغرفه، عندنا هذا النعناع المرحي شايح ومرحي هروشته وانا فتفته، هذا مغرفه كبيره غرفه كبيره. عندنا هذا الفلفل الشايح انا عندي رحيته شويه، سينو اللي عنده قرن فلفل شايح يحطه مش توا في الاخر. هذه التبل والكرويه ولا راس الحانوت ولا البهارات كما تحبوا تقولوا لهم. هذه الهريسه مغرفه صغيره مقببه باهيه. وهذه الطماطم مغير طماطم، فما اللي ما يعملش الطماطم راه، اللي يحبها تصبر برشا الملوخيه مش لازم يعمل الطماطم. ندخلوا الفحات الكل في بعضهم كيما هكا. نحطوا الثوم بيان سور، الثوم راهو راس كبير عندي، اللي ما عندوش راس كبير بالقداي واللي يعمل زوز روس، على قد ما فيها ثوم على قد ما هي باهيه الملوخيه. هكا دخلوا بالقدا. هو توا باش يرتاح اللحم على القليله ساعه ونص يمكن ولا ساعتين هكاك نقولوا احنا باش نحطوه يرتاح بالقدا. هي الملوخيه راهي من 4 ل 5 سوايع ما فماش اقل، اللهم باش تستعمل الكوكوت. ملوخيه من 4 ل 5 سوايع. وهذوما الرند ونخلي هذاك توا الرند هذاك باش نحطها توا في المرقه في الملوخيه وهي تطيب. اللحم بعد ما فوحناه دخل الفاح الكل فيه، توا باش نغطيه بالبابيي سيلوفان ونحطه في الفريجيدير يرتاح. جبتنا عندها هكاكا ربع ساعه تغلي. شوفوها كيفاش الكونسيستانس نتاعها من الاول كيفاش تبدا خضرة كي تغلي، تو بشويه بشويه بعد تكحل. خليوها هكاكا ساعه ونص ساعتين نغطيو عليها. نحط لها عرشة الرند ما ننساوش ديما نتفقدوها الملوخيه خاطر راهي تشد، ديما تحرك وتفقدها في الساعتين هذوك. وبحذاك ديما الماء يغلي باش كان نقص لها برشا ماء تولي تحط لها تزيدها الماء إطرة ونص اخرين تستحقهم.
طنجرتنا بعد ساعتين نلقاوها نشحت، دونك نزيدوها ماء يغلي ونخليوها هكاكا ساعة اخرى باش من بعد نحطوا اللحم. هكاكا إطرة ونص ماء يغلي. رجعنا بعد 3 سوايع. شوفوا الكونسيستانس، قبيله كانت خاطره برشا، توا هيك ولات ليكيد سائله. باش نحطوا توا اللحم خذا غرضو، تفوح بالقدا وشرب فيحو بالقدا. حطيت 3 سوايع. توا نخليوه اللحم يطيب ساعتين هكاكا ونرجعوا. طنجرتنا تطيب على نار ضعيفه باش نشوفوها. طاب اللحم، عندنا كالفنجان الصغير متاع زيت زيتونه اللي قلنا عليه من الاول باش نزيدوه. خلطوا. شفتوا قرت زيتها الملوخيه. وانا نحب فيها مطعم الفلفل باش نزيدها قرنين فلفل. خليها 5-6 دقائق ونرجعوا لها وملوخيتنا طابت. وباش نطلعوا من بعد 5-6 دقائق على نار هاديه ونرجعوا لملوخيتنا تكون طابت. الملوخيه متاعنا طابت، قعدت اكثر من 5 سوايع تيب سلة كيما تشوفوا. الكونسيستانس متاعها لا هي عاقبه لا هي جاريه، قرت زيتها الكل. باش نطلع توا. طلعت الصحن. ملوخيتنا طابت وصربيناها. كان عجبكم الفيديو حطوا جيم واشتركوا في قناتي وقرأوا الجرس باش يجيكم كل جديد. بسلامة.